الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيها ان شاء الله لي زادجيكتيف ديمونستراتيف لي زادجيكتيف بوسيسيف. نبداو اولا بلي زادجيكتيف بوسيسيف نتعرفوا على شنو هما هاد لي زادجيكتيف. شنو كنقصدوا بان ادجيكتيف بوسيسيف؟ لادجيكتيف بوسيسيف سا في دير الملكيه، شي حاجه اللي هي ديالي. باغ اكزومبل جو في دير ما تروس، يعني لا تروس ديالي، سا تروس لا تروس ديالو. داكا دونك هاد لي ديفيرون ديالو. داكا دونك هاد لي ديفيرونت هاد ادجيكتيف لي شفنا ديما كيكونوا كنقصدو بهم، يعني ديف قلنا كنقصدو بهم شي حاجه ديال الملكيه، يعني هاد الحاجه ديالي ولا ديالو ولا ديالو. غادي نشوفوا لي ادجيكتيف بوزيتيف شنو كنستعملوا فيهم، شنو هما لي ادجيكتيف اللي عندنا. عندنا كنبداو اولا ب شنو كنستعملوا في لو فينينا سانغولي. عندنا ما كاين تا سا. داكا دونك هادو هما لي ادجيكتيف ديال لو فينينا سانغولي. داكا Donc pour le masculin singulier, qu'est-ce qu'on utilise? Mon, ton et son. D'accord? Hadou, c'est pour le masculin singulier. Pour le pluriel, qu'est-ce qu'on utilise? On a mes, tes et ses. Hadou, on les utilise pour le pluriel. Jamais. Hadou, quand c'est le rond. Jamais. D'accord? Quand c'est le rond, jamais. Mes, tes, ses. عندنا également d'autres adjectifs possessifs اللي هما notre, votre et leur. D'accord? Notre, votre, leur. Par la suite, كيبقى عندنا nos, vos, leurs. غادي نوريكم la différence entre notre et nos, vos, leurs. Nos, vos et leurs. Donc, شنو الفرق بيناتهم هنايا؟ باش كنقولوا نوتر بحال مثلا نقولوا نوتر كلاس، يعني لا كلاس. دونك نوتر كلاس يعني لا كلاس ديالنا كاملين. داكوغ لا كلاس ديالنا كاملين. فوتر كلاس داكوغ سي لا ميم شوز. الوغ كو ملي كيكون عندنا هنايا نو فو لوغ يعني حوايج بزاف ديالنا كاملين. بحال مثلا نقولوا نو ليفغ، لي ليفغ ديالنا كاملين. ولكن في نوتر كتكون ديك الحاجه غير حاجه وحده ديالنا حنا كاملين. بحال مثلا لا كلاس نوتر كلاس، يعني حنا كنكونوا جمع وديك الحاجه الاخرى كتكون مفرد. داكوغ دونك نقولوا نوتر كلاس. نو ليفغ يعني لي ليفغ ديالنا كاملين. الوغ لي ادجيكتيف بوسيسيف قلنا هما لي ادجيكتيف كنقصدو بهم لي ادجيكتيف ديال الملكيه، اي حاجه هاد الحاجه مثلا ديالي ولا ديال واحد اخر ولا ديال على حسب واش راه عندنا لو فيمينا ماسكولين ولا لو بلوريال. كنبقاو نبدلو هاد لي ادجيكتيف possessif. D'accord. Regardez deuxièmement maintenant les adjectifs démonstratifs. Et qu'est-ce qu'on entend par un adjectif démonstratif? Alors les adjectifs démonstratifs. Regardez les mots là-bas. Les adjectifs démonstratifs. هاد لي ادجيكتيف ديمونستراتيف دايرين بحال اسماء الاشاره، بحال اسماء الاشاره عندنا في اللغه العربيه. كنقولوا هذا، هذه، هؤلاء. داكا دونك هادو هما اسماء لي ادجيكتيف ديمونستراتيف. دونك لادجيكتيف لو برومي ادجيكتيف ديمونستراتيف هو سو. وقاش كنستعملوا هاد سو؟ دونك اون يوتيليز سو فاش كيكون عندنا لو ماسكولين سينغولي. داكا masculin singulier كنستعملو معاها سو. لو نون يعني لي موراه كيكون masculin singulier. او بيان نقدرو نستعملو ايغالمون سيت. واخا كنستعملو سيت ملي كيكون لو مو كيسوي ياك اللي جاي موراها ايلي او فيمينا. داكا باغ اكزومبل نقولو سيت تروس. داكا هادي افيك لو فيمينا سو سيت. دونك هادي افيك لو ماسكولين سانغولي، هاديك ايغالمون افيك لو فيمينا سانغولي. باغ لا سويت عندنا سي افيك سي او تي. دونك عندنا هاد سو وهاد سي بجوج بهم كنستعملوهم مع لو ماسكولين سانغولي. ولكن فوقاش نعرف بلي خصني نستعمل هاد سي بالتي وما نستعملش هادي اللي بلا تي؟ ديما منين يكون داك لو مو اللي جاي من مور هاد سي او تي
باش كيبدا الا كان كيبدا بون فوايل، شنو هما لي فوايل اللي كنعرفو؟ دونك هذه ديما من يكون تابعها واحد الفوايل بحال مثلا ا او اي يغ او داكوغ، ديما من تكون لو مو اللي جاينا من بعد كيبدا ولا او داكوغ، ديما من كيكون لو مو اللي جاي من بعد كيبدا بون فوايل داكوغ، كنديرو هاد سيت باش يجينا التعبير مزيان داكوغ. بحال مثلا اغبغ منقدروش نقولو سو اغبغ، كتجي ثقيله حتى في النطق، دونك كنديرو هاد الدي باش منين نجيو نطقوها تجينا سهله. كتسيت اغبغ، سيت اغبغ علاش؟ حيت عندنا ا كتبدا بون فوايل اللي هي ال ا. الوغ جيسبيغ كو تكون واضحه الفكره، الفرق ما بين سو وما بين سيت. دابا نمشيو للجمع، شنو كنستعملو مع الجمع؟ باش دونك كنديرو سي او اس، هادي سي بوغ لو اي او اس. الوغ دابا غادي نحاولو اننا نطبقو داكشي اللي تعرفنا عليه قبيله داكا، غادي نحاول اننا نطبقو نستخرجو لي ديفيرون زادجيكتيف اللي عندنا في كل فراز ونشوفو لو تيب ديالها. داكا الوغ لا بروميير فراز عندنا، لو روتون اي ان انيمال سوليتير، سا ماشوار اي فورت، سي برا سون روبليي، سون روبا اي لي فروي. غادي نشوفو لي زادجيكتيف كاملين اللي عندنا في هاد لا فراز. الوغ بروميير ادجيكتيف شنو هو؟ دونك عندنا سا، كاين سا. لو دوزيام ادجيكتيف سي سي، داكوغ؟ دونك عندنا سي. لو تخوازيام ادجيكتيف شنو هو؟ هو سون. مثلا اون فوا لو تيب ديال هاد لي ادجيكتيف، واش قلنا؟ دونك عندنا سا ماشوار، سي برا، سون روبا. D'accord. Hadou, ce sont des adjectifs possessifs. Car nous avons la possession. L'yelmil qui est chargé li dialo. Had chichas blorant outon. Yani, quand on a la mâchoire dialo. D'accord. Comment sont-ils ses bras, son repas et les comment. D'accord. Donc, le type dial had l'adjectif, c'est un adjectif. Ce sont des adjectifs possessifs. D'accord. Donc, ce sont des adjectifs possessifs. Donc, pour des adjectifs possessifs. Maintenant, je vois la deuxième phrase. Cet animal est beau, mais il n'est pas bien qu'il soit dans cette cage. Déjà, nous avons les adjectifs qui sont là. Huma, cet. نديرو تيب كيف فاش قلنا كنستعملو سيت افيك سي او تي، فاش كيكون لو نو كيسوي اي كومونس باغ اون فوايل. بحال دابا هنايا عندنا تي، عندنا موراها ا، دونك اي كومونس باغ اون فوايل. دونك بويسك اي كومونس باغ اون فوايل استعملنا سيت، منقدروش نقولو سو انيمال، واخا انيمال سي ماسكولان، مي درنا سيت انيمال، درنا تي باسكو كتبدلنا بفوايل. L'adjectif suivant est cet. Quand je vous dis que c'est un mot cet, il y a un nom, il est féminin. Il y a un nom ou un net, qu'on dit un cet avec deux T, E. Le type de les adjectifs, ce sont des adjectifs démonstratifs. Adjectifs démonstratifs. Adjectifs démonstratifs. Donc les adjectifs démonstratif, ce sont des adjectifs qui servent à démontrer quelque chose, d'accord. Cet animal, d'accord, cette cage. Donc, il sert à démontrer, bien sûr, à montrer, il sert plutôt à montrer quelque chose, d'accord. Alors que les adjectifs possessifs, il y a la possession de quelque chose par quelqu'un ou bien par. La possession d'un objet ou bien de n'importe quoi. Donc j'espère que les adjectifs possessifs ou les adjectifs démonstratifs. D'accord, on va vous donner bien sûr le résumé de ce que nous avons dit. Il y a les différents adjectifs que nous avons dit, que ce soit les adjectifs possessifs ou bien les adjectifs démonstratifs. Quand nous avons dit que nous avons dit la vidéo de اليوم. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايه.